بسم الله الرحمن الرحيم يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام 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 يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام
يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث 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 يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قي
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث